السلام عليكم حبيباتي الغاليين الفحلات يا المنورين. نهاركم سعيد، نهاركم زين. راني بدل درت واحد الدرا احمر عليك، ربي يحفظكم حبيباتي. السلام عليكم خياتي خاوتي العزاز. نقدر نقول لكم نحبكم ونموت عليكم وراكم ساكنين يعني في قلبي وراكم عائلتي الثانية. وجدد نقول لكم مرحبا بكم في قناتي المتواضعة، انسانه متواضعة، ويعطيكم الصحة على التعليقات اللي علقتوا لي الايجابية. اما التعليقات السلبية اللي علقوا لي اليوم، نقول اختي حطي روحك في بلاصتي انت، يعني باش تعاني تعاني تعاني. شوفي بالك لو كان يضربك ولا يسبك معليش، فهمتي؟ باش يخدعك وخيانة زوجيه وتحكميه بعينك وتفوتي خطره الاولى وزيدي تحكمي خطره الثانية، ما لازمش. وباش يوقف يضربك بالموس في وجهك ولا يهدك، وكل يوم يجيك سكران، ولادك داير لهم الرعب وداير لهم يعني الخلعة. يا اختي وحملت وحملت وحملت، الطاقة تاعي ولات ما تحملش، ما نكذبش عليكم. وليت عباك واش نحب دوكا، نحب نعيش لولادي، نحب ناكل، نحب نلبس كيما نسعى، نحب نخرج كيما نسعى. انا في حياتي ملي ديت هذا الراجل كحل ما نعرفش نكحل عينيا، ما نعرفش نكحل ملي ديتو، ما تهمنيش حياتي، ما نعرف نكحل، ما نعرف نماكيي، ما نعرف نلبس كنسة، ما والو. على عام 12 مغمني بالجلباب، مغمني بالسيطار، كي داير لي سيطار، مغمني بالسيطار وانا مريضه، سيطار نحيتو بقيت غير بالجلباب. معليش، قلت معليش نخدم ونروح نسيق في الباطيمات ونجي الدور اللي يكون عندي نحيهولي، ونقول معليش ما نحبش نوكل ما بين خاوتي، ما نحبش نلحق ابراهيم وبيلا كانوا ثم صغار، يعيش يتقاتل معاهم وشحال والحق شحال من الخطرة باش يتضارب معاهم. قلت بزاف باش نلحق بابا المشاكل، ايه هو كبير بزاف. لوليداتي نخدم على وليداتي، نوكل وليداتي، نشرب وليداتي، هذا واش نحوس الدنيا هذه. هذا ما كان. انا كي حليت قناة اليوتيوب حليت على جال وليداتي نسترزق بها، ما نبقاش انا هامله في الزنق، ما نبقاش انا يا ولادي هذوك اللي نهمل في الزنق. عندي قناة تاعي نخدم عليها ونطلعها باذن الله، ان شاء الله تطلع بشوية وتكبر ان شاء الله، ونخدم على قناتي، نخدم على قناتي. باش نقول لك اختي لا اللي عجبتها قناتي يا اختي تدخل مرحبا بها، اهلا وسهلا، عن عين الراس. واللي ما عجبتهاش اختي قناتي يعني ما تدخلش عليها، ويعني على عين والراس. هذه هي، ما نقدرش باش نعطيك انا طاقة سلبية ولا اختي العزيزة، مانيش متربيه على هذوك الصوالح. انا راني كيما نقول لك بنت فاميليا، والحمد لله الناس كاع تهضر عليا، الناس كاع تشهد عليا الحمد لله، الدولة كاع تشهد عليا الحمد لله يا ربي. قريبه يعرفوني كامل، الغاشي كاع يعرفوني، الدولة كاع تعرفني الحمد لله يا ربي العزيز، ويعرفوني واش نسوى الحمد لله. يعني ما نادي واحد، ما نلحق واحد، ما نحوس على حتى واحد. انا عندي وليداتي، نخدم على وليداتي، اللي يعطاني حاجة كتر خيره، واللي ما عطانيش حاجة كتر خيره. هذا واش نقول له، وربي يحفظكم ان شاء الله. المراة تلاوي تلاوي تلاوي، ماشي غير انا اللي راني في هذه يعني المحنة هذه يا اختي. ماهوش الحياة خلاص عند الراجل. انتو واش نوصي البنات برك، شوفوا يا بنات، نهار كي تكون رايحة تزوجي صلي وديري صلاة هذيك الاستخارة هذيك، فهمتي؟ ربي يسخر لك هذا الانسان هذا، ولا كان مليح ربي يقربه لك، ولا كان بعيد ربي يبعده ان شاء الله كيما بعد سما على الارض. هذه هي. ونقول للبنات ننصحهم، شوفوا يا بنات ما تخموش بقلبكم، ما تتبعوش قلبكم، parce que القلب هذا لو كان تبعوه يديكم لهلاك، فهمتوا؟ يديكم لهلاك. انا ما نكذبش عليكم، انا شحال في عمري 42 سنة. انا الزوج تاعي طليقي شحال في عمره دوكا اللي راهو في عمره 32 سنة. انا تان ديتو يعني لا غالب ديتو، تحتمت، قلت نتزوج به خير من اللي نقعد يعني نتشرد، خير من نقعد من الزنق للزنق، خير من نقعد من دار لدار، خير من نقعد حاشك من الكوانه للكوانه. قلت معليش نتزوج به، معليش malgré فيه صوالح بصح نحيهم له. كنت انا بنت فاميليا ويعني قادرة عليها من نحيهم له يا اختي. كيما قال لك اللي عنده طبيعة ما ينحيها، اللي عنده طبيعة ما ينحيها. انا حبيت نفهم حاجة برك، الراجل يتزوج بالمراة ما يتزوجش بماها ولا بختها ولا لا لا. كاين حوايج نحنا نهضروا عليهم صح، يماك وخواتاتك وداركم ما نقولكش لا لا، تقضي ليماك تديرها ما نقولكش لا لا، تشري لخاوتك ما نقولكش لا لا، بصح لا لا même الزوجة تاعك اعطي لها حقها. اعطي لها حقها. من الزوجة تاعك ثاني اعطي لها حقها، هي راهي بنت فاميليا، ثاني راهي تميزر معاك، راهي توقف معاك، راهي توقف وتطيح معاك، وراهي تكون اسره معاك. ما تحقرهاش، ما تذلهاش، ما تسبهاش. ماشي كل دقيقة تجبد لها ماليها، ماشي كل دقيقة تجبد لها خاوتها، ماشي كل دقيقة تترجل عليها. لا لا، انت جبت بنت فاميليا باش تكونوا اسره وترفد تستر روحك وهي تستر روحها وتتعاونوا على الحلوة وعلى المرة. ماشي تجيب بنت الناس باش تعفسها ولا دير عليها شيك ولا دير عليها القرون، كل كلمة تهز يدك وتضربها، كل كلمة تسبها، كل كلمة ترخصها. لا لا، هكذاك تقعد في دار بابا، هكذاك كي تقول لك انا عبو الزواج نقعد في دار بابا، راني ناكل ونشرب ونحمل الذل، نحمل الذل تاع خاوتي ونحمل الذل تاع دارنا وما نحملش الذل تاعك. المراة تصونها وتقادرها وتحترمها ديرك على العين ولا الراس. بصح المراة ترفد وتساعف، ترفد وتساعف، ترفد وتساعف. بصح المراة عندها طاقة ما تزيدش تحمل منها. المراة عندها كبرياء تاعها قاتل، ولا فت كرهت راجل والله يكون معاها يخيطوا اللحم مع اللحم تاعها، كي تفوت ترميه ترميه. لا لا، نتوما ثاني يا رجال ثاني شوية شوية احترموا الزوجة تاعكم. انت تخلي مرتك في الدار لبا وتخليها كل صباع بصنعه، ملي مسكينه تنوض هي تخدم، ملي تشقى جابتك بالك صباط ما عندكش، وقفت معاك بالحفا وخدمت وعجنت وبعت الكسرة وفتلت الطعام ودارت لك التاويل وطلعت لك الديار ودارت لك الطوموبيلات وربات لك ولادك الرجال. ومع الاخر كي تولي تطلع بيك شوية خلاص، تولي خلاص ما عجبكش الحال روحي لداركم، ما عجبكش الحال ها ماما ليك، ما عجبكش الحال نزيد نجيب واحدة اخرى فوقك. ما تخونش العشرة هذه، ما تخونش العشرة. انا راجل، انا بابا دراري نهار كي ديتو الشواره ما جابهاليش، الشواره عقدت في البلدية، ديت pâte à pâtisserie، قسمت على ولادي، ما جاب لي مسياسه، ما جاب لي خاتم، ما جاب لي جبه، ما جاب لي صباط، ما جاب لي قرعه ريحه، ما جاب لي والو. دارهم مسك ما جابوهوليش، مسك ما جابوهوليش. قلت معليش، المهم نستر روحي، نستر روحي، وهذيك هي الفايدة، ديك هي الفايدة، نستر روحي. المهم ندير راجل في كتافي اللي يقف معايا ونتقاسموا على الحلوة والمرة. بصح كل حاجة ليها حدود، كل حاجة ليها صبر. المراة تصبر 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 وتلاوي تلاوي تلاوي تلاوي. لما نهار كي تفوت ترمي ترمي. والله كنت تعرف باللي خيط اللحم من لحمها. انا يا نقولها ونعاودها، انا نقولها لك ونعاودها لك يا جدات الدراري. وليدك كون نعرف باللي وليدك نرجع له ننتحر، ثم ننتحر، نجيب قرعه تاع l'acide نشربها وننتحر، نوليش للذل. انا هذا راني نشوف بلي راني عايشه حياتي، هذا راني نشوف بلي انا نشوف بلي يا حبيبتي نديرو هذه الشكشوكه. لا راني نخدم بيد وحده. بابا حب ياكل شكشوكه تاع باذنجان وطرشي، قلت له بابا معليش نديرها لك. الحمد لله وبابا معايا، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. انا ندي رضايه الوالدين، الحمد لله يا ربي، ندي رضايه الوالدين، الحمد لله. بابا راضي عليا، هذيك هي الدنيا وما فيها، هذيك الدنيا وما فيها، هذه هي. بزاف بزاف والله لا عييت، عييت تاع الصح، عييت عييت. كاين اللي يقولوا لي علاش جبتي معاه 6 دراري. انا ربي سبحانه هو اللي عطاني دراري، الحمد لله يا ربي، ربي عطاني دراري، وان شاء الله يكبروا ويولوا رجال وينحوا عليا الغبينه وينحوا عليا الميزيريه، الحمد لله. وليد قالت لي على بنتك شيرين، انا كان بنتي شيرين كاين حوايج بزاف شافتهم بعينيها، بزاف صوالح شافتهم بعينيها شيرين، ماشي انا راني نخمج لها في الذاكرة تاعها. شيرين وكان تقعد معاك شي وحده، تقعد معها طبيبه نفسانيه، عباك تعود تهضر لطبيبه نفسانيه واش شيرين واش شافت، عباك طبيبه نفسانيه تحير تحير، تقول لي هذه الطفلة كيفاش هاد الصوالح شافتهم، مازالت طفله ما مرضتش من راسها، ما ديكلونشاتش من راسها. ما على بالكمش انا وجوزت، اللي جوزتو انا يعلم به غير ربي. لو كان نحكي لكم عرش الرحمن يتزعزع، اللي جوزتو انايا ربي اللي يعلم به. تشوفونيش هكذا نضحك ونقصر نحب نضحك ونقصر، نعطي للناس طاقة إيجابية، malgré يكونوا زعفانين ولا ذاك خاطرهم ولا عندهم هموم ولا بالك يشوفوني ينساو شوية همومهم، يقول لك نشوفوا آسيا ندو من عندها طاقة إيجابية، نشوفوا آسيا نقولوا الحمد لله والحمد لله، الحمد لله يا ربي. ما انا خير من الناس، ما الناس خير منا. رانا قيسنا قيس روحتينا، الحمد لله يا ربي. نروح نجيب لقمة العيش لولادي، نروح نجيب واش كتاب ربي، نبيع papier mouchoir، نجيب واش كتاب ربي لوليداتي ياكلوا بالحلال والحمد لله، ويخرجوا لي صالحين ناجحين. هذيك هي الفايدة، وما حاجة واحدة اخرى ربي هو اللي يمدها، ربي هو اللي يمدها. هذه هي. ونوصي برك البنات ونقول لكم شوفوا يا البنات، شوفوا يا البنات، بالكم تغلطوا غلطة حياتكم، وبالكم تبعوا قلوبكم يا البنات. فهمتوا؟ اللي عندها قرايتها ان شاء الله تكمل قرايتها ودير حاجة في حياتها. كي تكوني قارية وديري حاجة في حياتك، اي عفسه اللي حبيتي ديريها ديريها، محاميه، طبيبه، اي حاجة، فهمتي؟ كي تكوني قارية وبال niveau تاعك، الراجل هو يولي يحوس عليك، ماشي انت تحوسي عليه، فهمتي ولا لا؟ لا بصح مسكينه وحده كي تكون في الدار مسكينه ما عندها شي حليله، تقول لك انا يجيني مكتوب نتزوج ندير دار. فهمتوا؟ بالك تغلطوا غلطة حياتكم يا بنات. اقراو قرايتكم، فرحوا والديكم، فهمتي؟ وما الراجل تندبوا على الراجل، تندبوا على الراجل. الراجل كي يشوفك قارية بقرايتك يولي هو يجري موراك، فهمتي؟ ايه، ومن بعد انتي ثم تخمي لا تدي لا ما تديش. ما تبعوش قلوبكم يا البنات، فهمتوا؟ تبعوش القلب هذا، parce que القلب هذا لو كنت تبعية يديك لهلاك، يديك لهلاك، وين ما تزيديش ترفعي براسك، فهمتوا؟ تبعوا، خدموا عقلكم، خدموا عقلكم مليح مليح، خدموا عقلكم مليح مليح. ايه، الراجل ماهوش الحياة خلاص عند الراجل، صح؟ لازم تخمي انت حياتك، حياتك هذه ماشي زواج ليلة وروح، هذا رايح عشرة عمر وتكونوا أسرة وتجيبوا دراري، انت لا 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 اختي، ماشي من بعد كي تجيبوا دراري من بعد تطفر كيما انايا. انا نقول الحمد لله، الحمد لله يا ربي، ربي عطاني نعمة والحمد لله يا ربي. هذه هي، وربي يحفظكم حبيباتي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر ان شاء الله يا رب العالمين. وسمحوا لي، سمحوا لي، يعني سمحوا لي، يعني اللي هضرت هكذا، يعني انا ديتكم عائلتي، نتوما عائلتي، نتوما عائلتي الثانية، على ديك اللي نحكي لكم. وانا مانيش ديك العباد المتصنعين، اللي في قلبي في لساني. نهار عرفتوني صريحه نبقى صريحه، ما كاين حتى حاجة اللي تبدلني في الدنيا هذه، كاين حتى حاجة اللي تبدلني، ما كاين حتى حاجة اللي تبدل لي عقليتي. ونقول لكم يعطيكم الصحة وربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يعطيكم الخير، ونتلاقاو في روتين واحد اخر ان شاء الله باذن الله سميع العليم. ربي يجازيكم.